السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده هنتعرف على الطريقة الصحيحة لحرق الويندوز على فلاشة أو يو اس بي علشان نتفادى الأخطاء اللي ممكن تحصل معانا واحنا بنسطب النسخة. زي الصورة دي مثلا، لو جينا بصينا هنا لما بتيجي تختار البارتيشن اللي انت تنزل عليه النسخة، بتلاقي بيقولك ان هو ما يقدرش ينزل النسخة على البارتيشن ده لان اللي انت مختاره عليه جي بي تي بارتيشن ستايل. طيب ازاي نتفادى الكلام ده؟ فخلينا نبدأ مع بعض الأول خطوة بخطوة. أول حاجة هنروح على البرنامج اللي احنا هنستخدمه في حرق الويندوز على اليو اس بي. هو ده اسم البرنامج زي ما احنا شايفين مع بعض. بندخل على رابط التحميل أو رابط الصفحة. إن شاء الله هسيب لك الرابط في في الوصف تحت الفيديو. فبنيجي هنا على رابط التحميل، فبنعمل داونلود. بعد كده بيظهر معانا أيقونة التسطيب بالمنظر ده، بضغط عليها دبل كليك وبضغط يس. بلاقي واجهة البرنامج ظهرت بالمنظر ده كده. أول حاجة هنا بختار من سيلكت النسخة الايزو، هي عندي هنا على الديسكتوب، بختار سيلكت وبروح على الديسكتوب بختار ملف الايزو اللي هو عليه ملف النسخة. بعد كده بختار اوبن. بعد كده بيقول لي البارتيشن ستايل هنا جي بي تي ولا ام بي ار. طب انا هختارها بناء على ايه؟ هي دي النقطة المهمة. ازاي اعرف ان انا عندي البارتيشن ستايل جي بي تي ولا ام بي ار؟ بروح هنا على ايقونة الويندوز. لو انا عندي ويندوز 10 بكتب هنا اول خطوة او الطريقة الاولى، بكتب ديسك مانجمنت ديسك. بكتب عندي ديسك مانجمنت واضغط انتر، بتظهر معايا النافذة دي. تمام كده. ممكن اكتب كمبيوتر مانجمنت واجي بختارها، بتظهر معايا النافذة دي. باجي هنا تحت ستورج بختار ديسك مانجمنت. دي تاني طريقة. طب تالت طريقة، باجي بدخل على الكنترول بانل، بختار الكنترول بانل. بتظهر معايا الكنترول بانل. انا عندي هنا عامل اللارج ايكون، هي ممكن تبقى عندك اللي هي كاتيجوري. عشان تغيرها تختار، تيجي هنا من الفيو باي بتنزل بالسهم وبتختار لارج ايكون. بعد كده بندخل على ادمنستريتيف تولز. من الادمنستريتيف تولز بختار الكمبيوتر مانجمنت. بعد كده بختار من الاستورج هنا الديسك مانجمنت. باجي عندي بقف على الديسك زيرو اللي هو الهارد، عندي مساحة الهارد اللي هو 1 تيرا. هنا باجي اقف هنا بضغط كليك يمين بختار بروبرتيز. بعد كده بلاقي عندي هنا الاختيار اللي هو الفوليومز. تمام كده. بلاقي هنا عندي حاجة اسمها البارتيشن ستايل جي بي تي. يبقى انا كده لما اجي اختار من الاختيارات اللي هنا في برنامج حرق النسخة بختار الجي بي تي، بختارش الام بي ار عشان ما يحصلش معايا مشكلة. تمام كده. طيب في طريقة تانية اعرف بيها برضو من هنا كده. لو جيت وقفت على الديسك زيرو ده عملت كليك يمين، هنا في اختيار اسمه convert to MBR disk. لما يجي يقول لي تحوله الى الام بي ار ديسك فمعنى ذلك ان هو جي بي تي. بس لو هو قال لك دلوقتي convert to جي بي تي ديسك يبقى عندك الهارد او الديسك ام بي ار. تمام كده. يبقى انا بضغط كليك يمين تاني، بضغط بروبرتيز، باجي على الفوليومز، بيقول لي هنا ان البارتيشن ستايل جي بي تي. تمام كده. بعد كده بنرجع للبرنامج، بنختار زي ما لقينا عندنا ان البارتيشن ستايل عندي الجي بي تي. تمام كده. باجي هنا بيقول لي الفوليوم ليبل، عندي ده اللي هو اسم اليو اس بي اللي انا موصله باللابتوب او الكمبيوتر. عندي ده هو ده اسم اليو اس بي. اقدر اغيره واكتب مثلا يو اس بي او اكتب مثلا ويندوز 10. بعد كده باجي بعمل ستارت، بيجي هنا بيقول لي ان هو هيمسح كل الداتا او كل البيانات اللي موجودة على الفلاشة. بقول له اوكي. فانت لو عندك اي حاجة على الفلاشة مهمة لازم تنقلها، وبنتظر لحد ما بيخلص. بعد ما البرنامج بيخلص حرق الويندوز على اليو اس بي
بيجي لي هنا على الشريط الاخضر بيقول لي ريدي. تمام كده، بعمل كلوز، بروح على الكمبيوتر بلاقي النسخة جاهزة معايا. بعد كده بشيل اليو اس بي وبركبها تاني. بلاقي الويندوز هنا جاهز معايا ان انا اشتغل بيه واسطب النسخة. تمام كده. يا رب يكون الدرس كان مفيد بالنسبة لكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة ولايك للفيديو اذا عجبك، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.